مالي يا هوي بالطخ، والكيامة كايمة، والعالم لجة لجة واحدة زي ما قلت لك، زي هجوج ومجوج، كبعة العالم كبعة واحدة، ولا واحد صاحي شو اللي خلاه وشو اللي خده. لا أخذنا وخلينا كل إشي معنا ورحلنا من علار على بيت لحم، العالم انجمعت كلها في بيت لحم، ونلتجي إلى من الخوف، التجينا لمهد المسيح، والحمد لله اللي إحنا تقريبا إن اليهود اختصرت أو في أوامر إن لا تخو الناس ولا ولا ولا، المهم أما اللي تخوف البلاد تخوف قتلوه، اللي عاكب قتلوه، اللي بغال قتلوه، الحنير قتلوه، اللي يجي في الوجه يقتلوه. ولا لو في دول في وقتها بلا وكالة بترغم إسرائيل وبتوقف إسرائيل وبتمنع الشيء الحرب، تمنع القتل، تمنع الموت، بتوقف إسرائيل وبنرجع البلد. نحن في بيت لحم بحياتنا بيوميتها بحياتنا ما مر علينا هذيك النكبة، محسوبة نكبة. وقعدنا في بيت لحم بالكلة بالكلة، مصاري ما فيش، الفكر كان تحملت سنتين قضيتنا، واحنا ملحلحين ملعلعين. اللي دخل اللي طلع من البلاد مليون عربي، والحمد لله رب العالمين، نشكر الله اللي احنا ثبتنا في ارضنا، ولو انها الارض مش إلنا، لكن ثبتنا باللي تعرفه، بفدانا، بمقاومتنا، برجولنا، بالاخر لحد اليوم وبكره، واحنا صامدين. اللي برضى برضى، واللي ما برضى هي البحر يشرب من البحر، كلام سليم. وان شاء الله النصر، واما بحالفنا كل شيء صعب علينا، اتحدنا كل شيء.